هاي، أنا ماري وده أول فيديو من سلسلة فيديوهات هعملها مخصوص على البراندات. أتمنى السلسلة تعجبكم ويلا نبدأ. من حوالي 200 سنة تحديدًا 1837 كان في راجل أرستقراطي عايش في باريس، خلّينا نقول اسمه مسيو رافائيل على سبيل المثال. مسيو رافائيل كان راجل أرستقراطي عايش في قصر كبير ورثه عن أجداده. القصر اللي كان عايش فيه مسيو رافائيل كان تحفة فنية مش بس من برّه ومن جوّه كمان. السقف بتاع الهول مرسوم يدويًا والأرضيات معمولة من رخام الناكسوس اللي جاي مخصوص من اليونان. أما بالنسبة للحوائط فكانت مزينة بتحف فنية من عصر النهضة. القصر نفسه كبيت أو كمبنى ملوش أي لازمة بالنسبة لمسيو رافائيل طول ما هو ما بيخدمش معنى فني، لو مش بيخليك تحس بحاجة أو بيحرك جواك مشاعر معينة. هو مسيو رافائيل بيشوف إزاي؟ هو شايف الترابيزة على سبيل المثال ملهاش أي معنى طول ما هي مش بتحكي قصة معينة، أو إن الكرسي ملوش أي لازمة طول ما هو ما بينقلش إحساس معين. هو بالنسبة له القصر وكل الحاجات اللي فيه ما بتمثلش ترف أو مبالغة، لأنه ببساطة متربي وسط الحاجات دي كلها. هو مش بس شايفها عادي، لأ وأقل من العادي كمان. ولأنه حصل على درجتين دكتوراه، واحدة في الأدب والتانية في الكيمياء، العلم اللي عنده خلاه مش بس يقدر يميز الجمال لكن كمان يقدر يميز الفن الحقيقي من التقليد والرخيص. عينه كانت خبيرة بتفهم في التقنيات، الخامات، وعقله كان قادر يلقط أدق التفاصيل اللي بتعدي على الناس العاديين. الفن بالنسبة له كان تجربة وإحساس، والأهم من ده كله إنه كان جزء من هويته الأرستقراطية. عشان كده ما كانش عنده أي مشكلة يدفع أي مبلغ أو يتفاوض مع أي حد بس عشان يوصل لمومياء فرعونية من جنوب مصر، لأنه عارف قيمة الأشياء الحقيقية. طيب لو إحنا قلنا دلوقتي إن أنت عايز تشتغل مع مسيو رافائيل عشان معاه فلوس كتير، تعمل إيه؟ أول حاجة لازم تعرفها عن عميلك إنه متعلم، ذكي، بيفهم في الفن، ما بيضحكش عليه، وما بقتش حاجة بتبهره لأنه ببساطة شاف كتير قوي. بس أنا أعتقد عندي الحل. أول حاجة روح مكان بعيد، هات خامات نادرة جدا وارجع البيت، ابدأ اشتغل على الخامات اللي عندك، درب نفسك كويس أوي لغاية ما تعمل حاجة صح. وليكن مثلا سرج حصان، لأنه في الوقت ده اللي بيركب الحصان بس هو اللي معاه فلوس. هتجرب كتير وتغلط كتير بس ما تقلقش، الخطأ جزء من الخطة، خليك مكمل. أول ما تنجح في إنك تعمل منتج خالي من أي عيوب، خد ميعاد مع مسيو رافائيل وروح قابله، اشرح له قد إيه أخدت وقت طويل جدا في إنك تعمله المنتج ده، وقد إيه الخامات اللي أنت جبتها مش موجودة في أي حتة. أنت كده كده مش محتاج تتكلم كتير لأنه عميلك بيجمع التحف الفنية، فبيعرف القطع النادرة بس بمجرد ما يبص عليها. وأول ما تلاقي عينه لمعت حط السعر بتاعك وما تقلقش، هو كده كده هيدفع أي حاجة أنت عايزها. أول ما العميل يشتري ألف مبروك، إحنا كده نجحنا في أول خطوة. الخطوة التانية إنك تروح لعميل تاني في مكان أبعد شوية. لازم تخلي العميل بتاعك يحس إن هو لوحده في المدينة اللي معاه المنتج بتاعك عشان يحس إن هو مميز. أما بالنسبة للتسويق فما تقلقش، كده كده الأرستقراطيين بيحبوا يتباهوا بالمنتجات الغالية بتاعتهم، فهم هيعملوا لك تسويق بس على طريقتهم. وأول ما تجيب العميل التاني ألف مبروك، أنت كده بقى عندك شركة بالتارجت ال A+++. ولو لسه مش عارف أنا بعمل إيه، أنا بعمل Customer Behavior Analysis. أنا ماري والفيديو ده تعريف عن شركة إرميس وليه هي غالية جدا. سنة 1837 باريس في الوقت ده كانت مليانة بحركة التجارة، واللي كان معاه عربية بحصان كان هو اللي معاه النفوذ والقوة. فريق إرميس فتح ورشة صغيرة جدا في باريس متخصصة بس في السرج بتاع الحصان، وكان بيشتغل بغرزة محكمة جدا اسمها بوينت سيلر. الغرزة دي كانت محكمة جدا وكان سهل الناس تتعرف على الشغل بتاعه بس بمجرد ما يبصوا على الخياطة. السمعة انتشرت بسرعة جدا وسط الطبقة الأرستقراطية وبقى اسمه مرجع بالنسبة للبرجوازيين. سنة 1880 نقلوا الورشة بتاعتهم لرو دو فوبيغ سانت أونوري في باريس، ومن الوقت ده الدخول بقى مر على كمية عملاء قليلين جدا ومختارين بعناية. بعد كده جه حفيد تيري إميلي موريس اللي بقى يفكر في صنع الشنط، دخل شنط السفر والصناديق والمشغولات الجلدية. إرميز لغاية النهاردة محتفظة باللوجو بتاعها اللي هو عبارة عن عربية بتجرها الخيول، كنوع من أنواع الافتخار بالتاريخ بتاعهم إن هم اللي كانوا بيخدموا الأمراء والملوك، وكأنهم بيقولوا إحنا ما بنمشيش ورا الموضة، إحنا مش فارق معانا إيه الجديد في السوق ولا يهمنا رأي الناس اللي ما تعرفناش. بعد ما عرفتوا إرميز جت منين، تعالى أقولكوا هي بتعمل إيه دلوقتي. إرميز ما بتعملش حملات دعائية كبيرة، وطبعا ما بيحطوش اللوجو بشكل كبير على المنتجات بتاعتهم، طبعا باستثناء شنطة كونستانس، بس في المجمل في ثبات وهدوء في التصميم.
في حين إن شانيل وديور وباقي البراندات بتصارع علشان تعمل حملات دعائية صاخبة تملى بيها العواصم بتاعة العالم كله. ده طبعا غير الكامولات للممثلين والفنانين. إرميز ولا يفرق معاها حد، هم مبسوطين كده بالعملاء بتوعهم من الطبقة المخملية اللي عارفينهم من زمان. إرميز ذكية جدا، بتتعامل بس مع الناس اللي عارفة الفرق ما بين التفاخر الرخيص والتعبير عن الهوية، بين تكلفة المنتج الحقيقية والمعنى اللي ورا المنتج نفسه. وزي ما المدير الفني للدار بيير أليكسي دوما قال إنه luxury doesn't need to be explained, it simply need to exist. بمعنى إنه الرفاهية مش محتاجة حد يشرحها، هي بس محتاجة تبقى موجودة. وده بالظبط اللي إرميز بتحاول تعمله، إنها تبقى موجودة من غير ما تغير طريقتها ومن غير ما تجري ورا قبول حد. بس في إرميز قطع أثرت فعلا في عالم الموضة أكتر من غيرها. كيلي كان بدايتها في الثلاثينات. أول ما اتصممت كانت شنطة سفر عملية كان اسمها ساكا دو باش، بسيطة منظمة كلاسيك، لحد ما جت صاحبة السمو جريس كيلي اللي كانت ممثلة وحصلت على لقب الأميرة بعد ما اتجوزت أمير موناكو في سنة 1956. اتصورت وهي بتحاول تخبي حملها بالشنطة بتاعتها. هي ممكن تكون نجحت في إنها تخبي حملها، بس ما عرفتش تخبي الشنطة اللي كانت شايلاها. الناس من ساعتها سمت الشنطة كيلي، وسنة 1977 إرميز اعتمدت الاسم ده للشنطة. كل كيلي بتتعمل بإيد صنايعي واحد بس من البداية للنهاية، على عكس باقي المصانع اللي الشنطة بتروح لكذا واحد علشان يعملها. العامل ده بياخد حوالي 18 ساعة شغل عشان يخلص شنطة واحدة، وجوه الشنطة هتلاقيه حاطط اسمه زي بالظبط ما الفنان بيوقع على اللوحة بتاعته. البركين جت بعدها سنة 1984 من صدفة حصلت جوه الطيارة من باريس للندن. جين بيركين كانت بتشتكي قد إيه صعب تلاقي شنطة أنيقة وعملية في نفس الوقت، بس جان لوي دوما سمعها ورسم الشنطة كروكي وهو قاعد جنبها. الشنطة بتاخد حوالي 48 ساعة من الشغل، وكل غرزة مقصودة في مكانها. في موديل مشهور جدا بيتعمل من جلد التمساح الألبينو. الألبينو هو تغير جيني بيحصل في بعض الحيوانات والإنسان. التقديرات بتقول إنه ممكن يحصل في تمساح واحد كل 100,000 تمساح لمليون تمساح. تخيل معايا إنك تستنى تمساح واحد بس يبقى عنده تغير جيني ما عشان ينفع يبقى شنطة إرميز. عشان كده هما بالنسبة لهم كل شنطة أنت لازم تستحقها مش بس تشتريها. أما بالنسبة للوكاري اتعمل سنة 1937، مستوحى من لعبة جيم بورد فرنسية اسمها جوزي دومني بلوسي لام بلانش. وقتها إرميز عملت حوالي 2000 تصميم أصلي. كل كارير بيتعمل من حوالي 280 شرنقة دودة أز، والحواف بتتلف وبتتخيط يدوي. بعض التصاميم بيبقى فيها حوالي 40 لون مختلف بيتحطوا مع بعض اللون لون بمنتهى الدقة. الكارير الأيقوني بريتش دو جالاف اللي اترسم سنة 1957 صنع أكتر من 70,000 مرة، وكل 25 ثانية بيتباع كارير من إرميس. من السرج للشنط ومن الجلد للحرير، كل قطعة هي رحلة انتقال من الاستخدام الوظيفي للمنتج للمعنى اللي ورا القطعة الفنية. المشكلة الحقيقية في البركين أصلاً انت ما بتدورش على الشنطة هي اللي بتلاقيك. انت حتى ما بتعرفش تختار اللون بتاعها، بس العميل اللي بيعرف يتكلم لغة بيت الأزياء ده وبيقدر الفن والتاريخ هو بس اللي مسموح له يوصل للشنطة اللي هو عايزها. انت ممكن تشوف بنفسك، مفيش خصومات على الشنطة، مفيش حملات دعاية، مفيش إعلانات. هما ببساطة مش عايزين الناس العادية تشتري. ولو حصل إن هما اكتشفوا إن أنت تهاونت في استخدامك للشنطة، زي إنك مثلا حاططها على الأرض، هيهز ثقتهم فيك كعميل، واحتمال كبير يشطبوا اسمك من أسماء العملاء المميزين عندهم. في الحالة دي أنت عمرك ما تعرف تشتري الشنطة تاني. إرميس شغالة بمبدأ اسمه الأبسنس ماركت، وده نظام تسويق مختلف عن العرض والطلب اللي متعارف عليه في السوق. لما تروح البوتيك بتاعهم مش هتلاقي هناك حد بيبيع لك، هتلاقي هناك حد بيرشدك. المنتجات مش معروضة قدامك، المنتجات بيتم استكشافها. وده نظام اسمه High Symbolic Customer Experience Design. الانتظار مش عيب، ده جزء من الفيكشن ماركت اللي إرميز بتعتمده. بالنسبة لعملاء إرميز الحقيقيين، عملية الشراء هي في الحقيقة طقس بيستمتعوا بيه. كمان سيستم عندهم اسمه Selective Activation، والدخول هنا مش بالفلوس، ما بيفرقش معاهم الكلام ده. الدخول بيعتمد على ولائك وعلى علاقاتك اللي انت بتعملها مع مرشدين البوتيك. وزي ما احنا شايفين انت ما بتشتريش طريقك لإرميز، إرميز هي اللي بتروح لك. وده مختلف تماما عن نظام العرض والطلب اللي في أي شركة تانية. كل ده نظام اسمه ديزاين اركيتكتشر، كل حاجة فيه مدروسة بمنتهى العناية. هما بيقدروا المنتجات بتاعتهم والتاريخ بتاعهم، وعايزين بس العميل اللي بيقدر التاريخ وبيقدر الفن.
تعال نفكر شوية كده، لوحة الموناليزا اللي رسمها دافنشي مفيش أي فلوس في الدنيا تقدر تشتري القيمة الحقيقية للوحة نفسها. بالظبط نفس الكلام مع إرماس، زي ما ممكن تلاقي صاحبك حاطط الموناليزا في الصالة، انت عارف ان الموضوع سخيف ويصل للهزلية في بعض الأحيان، لأن انت عارف كويس أوي ان صاحبك عمره ما هيشتري الموناليزا، وحتى لو اشتراها هي ما ينفعش تتحط في الصالة. نفس الموضوع بالنسبة للشنط التقليد، لأن اللي بتشيل شنط إرميس في الحقيقة هي بتشيل تاريخ وثقافة فرنسا، ده غير ميراثها الفني. هي في الحقيقة شايلة لحظة من التاريخ في إيديها، وهو ده السر الحقيقي اللي ورا السحر بتاع إرميس اللي مخليها مش بس علامة تجارية. السؤال دلوقتي، لو انت بتبدأ براند جديد، يا ترى ايه الحاجات اللي ممكن تخليها في البراند بتاعك عشان تخليه إرث ثقافي وتاريخي للبلد بتاعك؟ ميرسي جدا انك شفت الفيديو للآخر. يومك لطيف. باي باي.